هاي ومن بعد ضيم ونوح هم وقهرها يا وغيري تالي اللي الحد.